أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها. والشمس تجري لمستقر لها. ذلك تقدير العزيز العليم. ذلك تقدير العزيز العليم.